عندك قصيدة أحمد للإمام الحسين، سمعتها أنا قبل التسجيل، قصيدة جميلة جدا، رائعة، يا ريت لو نسمعها. إذا يذوب الثلج معروفة يصبح ماء، والماي اللي يذوب القاع تصبح طين. حط حاء بأرض وسقيه مي عطشان، أول ما يخضر يطلع اسم حسين. الله الله. ولا تقول الحروب والخذت شف عباس، من طاهن اليم ولا نطل عقبه، بس شاف الحسين وراسه داس القاع، قص شف على موده وصارت الرقبه. ولأن مات الحسين وسبب كان الماء، لازم احنا هذا الماء من شربه، بس انطى البديل بحفنه من التراب، اذا نشرب نشربه بلمسه التربه. التين والزيتون ويطور السنين، اعصرها بالقرآن ما يشرب حسين. وانا المجبور احبه ويمشي بالاحساس، ما اقدر اعوف روحي مجبوره بعد ما احط صور لحسين فوق الباب، اعصر ماي عيني تنزل الصوره. ولم الدنيا كلها الله وحطها بالميزان، والجفه الثانيه دم قطره من راسي، تفتر الكواكب لو تشوف الخوف، وخل يحكي العدل لو حرك احساسه. ولا تشوف المطر من ينزل على القاع، ربك حطى حكمه يشوف اسلامه، من يطلع زرع الورق اخضر ليش من راس الحسين التفت عمامه. الله. اقولا ما الحسين والحسين واثر بالدم فلا ذوقه ولا حسين. حط عاشور والحنه والحسين اجمعها تصير انسان. الله. احسنت يا احسنت، بارك الله.